يا بكرنا والله قعدة رمضان راح بنت بنان فرطاش عليها جاب لمة الأحباب كان يا مكان. الحاج القدر في الدرية راهو محتار، عقله حاير في الدنيا اللي ولات بيصار. يا الحاج القدر في الدرية راهو محتار، عقله حاير في الدنيا اللي ولات بيصار. عينك هايتك la connexion ضروري الحاجة ما تبالك، فاميليا قاع في profil. ومشي انا سلكت عليك البارح كانوا غادي يضربوك على بالك. واش انت مصباح نحوس عليك وقاعد معاه تقصر. نقصر مع سيدي normal. ما فيش تهضر معاه. هذيك كبيرة لا سلام عليكم لا والو، زوج رجال يهضروا داخله امراة ما تحشميش. انا نقول مش خاطر نقول مشي الحاج رباك ما ياك يمشي مربيه كي من هاك ماكي. ما نقولكش السلام وما تزيدش تهضر مع راجلي، انا ماشي مليحة ياك. انت ماشي مليح ما تزيدش تهضر معاه، déjà يغير مني. مسكينه عباك بلي هذا صاحبي قبل ما يكون راجلك، و déjà انا ياكم ماشي انا زوجتكم. نقول لك حاجة كنتي غادي تموتي كدب لي سيس هنايا هكذا. oui. ومن بعد ها هذا يا غيور حساد اللي راك تشوفي ملي كنت صغيرة وهو متالبني. ولا في مشروعك غادي تشد مرتك قسما بالله وين خاف يجي الحاج غادي ندخلها هذه في وجهها. يا ودي يا ودي ما هذه مسكينه. نقول لك نعطي لك من الاخر، انت تغير مني ملي كنا صغار انا خير منك في القراية، انا الشاطره، انا القافزة، انا الاولى، وانت دائما الاخر. انا البابيشه تاع بابا، انا المدله parce que يحبني قافزه، هو ما كان والو. papichou انت papichou، انت راكي معدودة معانا. الحاج مين سقسو يقول لهم عندي ثلاث اولاد ماشي زوج. راني نقول لك انا وراك تهضري على القراية وما كنتش نقرا غير في l'école. انا غير المعلمة كتغير مني parce que الحاج كشي اللي قش شباب وكتمنى الصابرة تاعي غير البانان والجي والدنيا. ولد هذاك تكذب في وجهي. وجهي تكذب. كنتي تلبسي قش تاع الباله، هكذا كنتي تضربي غير الباله قش تاع جداتي كانوا يخيطوه يعطوه لك هكذا. هذا كذاب ما ديرش عليه في وجهي في وجهي. ماشي كنت نلبس الفضلة تاعي. ها قالت لك كنت نلبس فضله تاعي. انا اللي كنت نضرب بالماركه ماشي انت. حبسوا حبسوا دوك انت صاحبي وخويا وهي مرتي وخويا، حشمك وحيطيني في الوسط هكذا. قال لك انت مرتي وخويا عندك راجل. ايه معليش مليحة اليوم تو بعدنا نهضروا ماشي دوك، وانت تبقى بيني وبينك غيور وحس. والله يا على بالك قسما. هولا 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 واش كاين؟ واش بيكم؟ واش كاين؟ حسكم من الفوق ما كاش ي concentrer معاكم في رمضان. What the hell is going on here؟ يوس برك انا من الالمانية تاعك تاعي. ها واش كاين؟ يا ابراهيم خويا هذاك ما يقادرش من الاخر، ما يقادرش. انا ما يقادرنيش، انا كبيرة عليه ما يقادرنيش ويغير مني ويحسدني ويهضر مع راجلي تاني. وراجلك عزبها المراة هذا راكي غادي تغيري عليه. يا يوسف نعلو الشيطان. انا déjà كي كنت صغير نشفى لكم كنتو كيف كيف، كنتو toujours تحابوا بيناتكم تتعاونوا بيناتكم، كبرتوا ولات عداوة. It's not like this, sorry. ها القلب تبدل، الكبده ما فيها الشوك. Non non دوكا كيما انت كاوي، انت par exemple انت est-ce que ما تحبيش خوك؟ Est-ce que ماذا بيك تقيسو كاش عفسه خوك؟ Bon لا حاجة grave بعيد الشر عليه. وانت يوسف كاش ما يصرى الكاوي est-ce que تجيك normal؟ قولها لا. Donc voilà لازم نكونوا خوا خوا، لازم نكونوا كيما les Jackson 5، Simon and Garfunkel, you know. ها La famille مايكل جاكسون. ايش هكذا مايكل جانيت جاكسون. Donc وعليها لازم نكونوا خوا خوا. هاي هاي جدك. صحيح ben voilà. هاي صحيح. هاي يا دوكا انا عارضكم ما نمشي نروحوا نضربوا دورا centre commercial كاش ما نشرو. Oui تجي معاكم. هيا ارواح. كل يوم زادم انت هيا روح. ايه خلي. هيا. اي بالعقل تحرقوها هذه la sonnette خطره ماشي ربعه. نعم. السلام عليكم. السلام ورحمة مساء الخير الله. عمي الحاج. واش راك وليدي؟ واش غير الخير؟ او بعثني فرحات عندك. ال plombier. ايه plombier ديالك. علاه بعثك عندي؟ بعثني باش نكمل الخدمة تاعو. تكمل الخدمة تاعو انت؟ اه. شنو هو دار مؤسسة وعاد يبعث لي الناس la panne ما لقاش، كيفاش راح تلقاها انت؟ لا هو وراه. مرتو مريضه داها السبيطار. وانت تخدم تعرف تخدم plombier تا؟ شوية. اعطيني la plomberie تقرا ولا ما تقراش؟ ماشي تاع قرايه انا عمي الحاج. يا اخي راك صغير انت تروح تقرا على روحك، روح لعنده قول له قال لك عمي الحاج الخضر روح انت، هو ما لقاش la plomberie يبعث سبحان الله ثاني ولا patron دركا. ها يا اخي دير لمن وغدوه من ذاك يبعث لي واحد اخر، وغدوه يبعث لي خالته وهي رايحة كل يبعث لي واحد من la famille. وشو هو العائلة تاعكم تاع les plombiers ولا؟ روح روح قول له يجي، روح روح برك خطينا تحت خدمتها، روحك ماكش حاكمها، روح على روحك روح. يهضر انت سيدي، بعث لي وحدي، هو ما يخدمش يبعث لي واحد اخر، هذه ربحت هذه، كي يجي ندير له désacompte تاعو. العزيز يا ربي، هاد الدراري هبلوني ما خلاص عييت. واش راكي ترمرمي وحدك واش؟ يا الحاج انا عييت من هاد الدراري، هاد الشواطن هذا، ما سمعتهمش داروا في الصالون فوق كسروا الدنيا. ما سمعتهمش، انا كنت برا، جيت داخل لقيت هذاك ال plombier ملاش وبعث واحد في بلاصتو، انا دايخ انايا. راحوا للبيت ضربوا دقدقوا الدنيا، جاوني لهنا العيا، انا خلاص. انا ماتش كيما دايرين match stade في داري. ما فهمتش ما وانت فهمتش. وين كنتي؟ انني هنا راني ناض في الفطور، راني نطيب، هرجوني. ما يتبعهم يعددون الحيوط، تخليك شو حيط يدوه ولا اختاقه ولا نعم من هذا هذو، مالك ماني قال الزجاج لا فراش لا والو، لا ما تعيطيش عليهم انت، عيطي لهم la police والجدارميه، ديري l'enquête، عيطي للعسكر. يا ودي انا قلت يعني لو كنت تروح تهضر معاهم شوية، تجبدهم ليك، تقصر معاهم، بالك كاش ما يسحقوا، بالك انت يقولوا لك واش كاين. سما في هذا الدار غير انا اللي لازم نسقسيك انت واش حابة وسقسي، سبحان الله انا ثاني راني عندي ضمير وعندي عمر وانا انسان ونغلط ونسحق ثاني كي يجوا لي يهضروا معايا، غير انا اللي نهضر غير انا اللي نربي، ودائما تروح وتولي تقولي لي بلي انت اللي مطروشهم، انت اللي agressif معاهم، هاني agressif معاهم، هم شغل بولدوغ، كون ما نكونش agressif ياكلوني، لازم ننبح. إيه بصح لا لا سي اسمح لهم، سي مانيش عارفه، جبدهم ليك، هضر معاهم، هذا الجيل الله غالب ماشي كيما جيلنا، هادو وحدهم، هادو وحدهم. انت كي تشوفي هذوك الحصص تاع التلفزيون تاع la psychologie، كي حابة تقول لي انا نروح لهم نبكي وخنايني يسيح، انا بويكم كبير عاطل في السن الله يعيشكم، هكذا حبتني انت. إيه بالك هذا واش ينفع معاهم، هيا بالك انت كي تروح تهضر معاهم بالك، هيا بالك يهديهم ربي. ولا انت ما تهضرش معاهم اللي مهم ومحنين عليهم، انت لا لا قعدوا وليداتي منا، ساعي وليدي ما قالش، انا خلي وليدي مسكين صغير، كي شايفتهم ما هررش، راهم كبار، راهم كبار، على بالك راهم خلاص راهم قريب ينبتوا سنان واحد اخرين، راهم ينبتوا كيما هذيك الطفلة ديالها انت راهي تنبت وتريب، مزوجه وما ضمات ما والو، هذيك راهي عندها عقم. نهضر معاهم انت شوية، بالك انا نزيد نهضر معاهم، بالك ان شاء الله. ان شاء الله يا الحاج. ان شاء الله. و donc حسك راهو في هذا الدار، على بالي باللي لازم يولوا لتاع. إيه لا ماذا بيا ما يكونوش بيناتهم برك المشاكل، هذه كي هي. يكونوا خوا خوا c'est l'essentiel، انا كي يكونوا دايرين بيناتهم المشاكل ما نحبش العداوة، ما نحبش تربوا على العداوة، انا هذه اللي مقلقتني فيهم، ياكلوا في بعضهم اللي يحكم الحم خوه يقطعوا. صح. تقول لهم انا والله غير نقول مع البرانيات تلقاهم امان، كي يجوا عندي الدار هنايا هب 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 هب. bon دوك رانا نهضر معاهم. نهضر معاهم. وانت واش راكي ناوية لهم؟ والله ما على بالي واش راح ندير، راني حندير طعيمه. قلت طعيمه. أي واش ندير؟ ندير شوية طعام ومن بعد ربي يرحمها. بالك راهم عندنا، بالك المشاكل اللي صارت في الدار عندنا manque d'alimentation، بالك ماناش ناكلوا مليح، c'est pour ça ناكلوا في بعضنا. واش نزيد لكم؟ هاني نطيب قد ما نقدر، العجين راني ندير، الطياب راني نطيب، واش نزيد؟ ديري لنا الشياط، ديري الشياط. الشياط. شي الحية. الحاجة خلاص دوك نطيب دوك انا نهضر معاهم، ديري لنا طعيمه. ندير طعيم الله. تفاني عاونيني شوية، ماشي وحدي هامله. يوسف، كريمة، يوسف. روحي روحي. ريح ريح. ننزع القبعة، ننزع القبعة، ننزع قبعتك. انزعي انت ثاني قبعتك، انزعي. اش بيكم؟ في الدار كاسكيطة، راكدين بكاسكيطة، نايضين بكاسكيطة، في الدوش بكاسكيطة، تغنوا، اش بيكم هذا؟ هبلتوا. الدار هذه راهي ولات سوق. عيب عيب، خاوة عايشين في الدار ياكلوا في بعضهم. أنا متأسف، أنا خاوة ولادي ياكلوا في بعضهم، خو ما يهضر مع خوه، اسم خاوة هذه مليحة، بكري داروا بها الثورة واللي يقول خويا c'est خويا. مش عارفين قيمة الأخ وش هي أخ. لا يقول لك سبحان الله كي خويا، ماشي كي عدويا. انتم يسموكم العداوة، ماشي الخاوة، عداوة. اش بيك انت؟ يا بابا ماشي الغلطة تاعي، أنا قلبي بيض، صح نهضر، صح نسامح، صارت بيناتنا حاجة خفيفة، بعد أنا normal سمحت، ما هضرتش même pas، عطيتها غير في الدورة بزق عليها. علاه بزقت عليها أنت؟ لا بابا والله ما بزقت عليها، أنايا كنت نغسل في وجهي هكا في المراية، عطاوني صابون، قالوا لي ذاك الصابون يلمع البشرة. إيه نغسل، حليت عيني لقيت في المراية وجهي toujours مصدي، شفت البشرة تاعي بزقت على البشرة تاعي. لا الصابون هذا يسرح لك لساني يدير الدفنة. لا تفل عليها انت، لا تبزق عليها. انت كيفاش فقتي باللي وين شفتي روحك انت بزق على المراية؟ انت وين كنتي؟ L'image تاعي كانت في المراية. شوف سبحان الله، مخليتها ثم science-fiction، تمسخري بيا X-Files. على راكي تهبلي فيا هكذا؟ سبحان الله، ريحي عاقله، الجمر خارج منك. سبحان الله، قرب ليك الواحد السهد تجيه. شنو؟ شوفي، تقول راك راسك هذا نصلو من لحمك، نصلو من الجسم تاعك. تهبلني انا هذه. سبحان الله العظيم. اسكت، ما تهدرش، اسكت بعد. انت انا ما تقعديش tranquille. يا بابا، انا نجي نشتكي لك باش تحامي عليا، انا المدله تاعك، بابيشه تاعك. ديك البابيشة، الله يبارك، ناض لك ال gazon في ظهرك بابيشة. ما تضحك تاني، ما تضحك، نهضر معاها. بابيشة، لو كان بابيشة، بابيشة فيها اسم papi، papi، papa، هذوك هو البابيشة، ما حلو. انت ما كاينش بابيشة، انت حاشا. صح، معليش. وعلاه يعايرني بالبراكه؟ دائما يقول لي روحي البراكه تاعك. انا هذه عنده الحق باش يقول لك روحي البراكه، روحي البراكه. ما نكذبش عليك، البراكه روحي لها، parce que انت يا راكي قاعدة عندي هنايا، روحي لبراكتك. عنده الحق، ما غلطش، روحي. مورا العيد ان شاء الله نروح. العيد راهو غدوه، رايحين نعيدوا غدوه، احنا ما نكملوش الصوم باش تروحي انت وراجلك هذاك. انا حرت في راجلك، نهار كامل هو يفتح في فمو يتبسم، يفتح في فمو يتبسم، حرت فيه. مسحور. لا ديري هكذا انت، علاش ننسف لك في راسك، نطرد، كون نقول راسك ننفخو. من هو دينك؟ الاسلام. من بلدك؟ الجزائر. ومن هو ابويك؟ الحاج الاخضر. نحي لك الافكار si jamais سبحان الله العلي العظيم. تعرفي روحك وعارفك شكون فيها. المسلم يكون عاقل وهاي يطيع والديه، المسلم يحترم، المسلم العاقل ماشي الجاهل كيما انت. نهار كامل انت مبرونشيه بهذوك الاحمد تاعك. راني استعقلت بابا. خلاص، انت ما ولادي، طلبوا السماح من بعضكم، وانت ما تعقرش. واش تحب؟ اقعد عاقل شويه. الحاج، انا ما بغيتش عليك، انا كل شيء ولا انت بابا وربيتني، غادي ندير معاك. انا نعطيك 15 مليون 500 ولا 600 ولا 700، الهدنه، والله ما ندير حاجه. هي القبعه، هي القبعه، 4 مليون 500. ولا 600 ولا 700 في الشهر، وما تشوفنيش كاع، ندير الهدنه، ناكله وما ناكلش الهدنه. تسمى نشري silence تاعك انا، تسمى انت وليدي وانا نعطيك دراهم باه تولي لي calme في الدار. الهدنة اخويا، الهدنه، باش انا ما تزيدش تشوفني، ما نقابلها ما والو، وكاع نشوفها هكا تبكشني، نتبكش. 4 مليون 500. خاوة انتوما خاوة يوسف، لازم تكونوا خاوة، لازم الخو يكون مع اخوه، يرسل مع اخوه ويحب اخوه. هيا سلموا على بعضكم، هيا. شنو؟ طلبوا السماح من بعضكم، هيا. هلا ابويا، اسمح لي، انا قادر وصاحبي هذه. الله الله، انا نطلب منك سمع، مهبول انت. هات سلم على راس اختك. هذه مالك، هذه سلم على راسها. انا سمعنا، انا نضيع في روحي، ولد الحاج نقدر نسلم على اختها؟ سلمي انت على راس. فوق راسها. انا نسلم عليه؟ Jamais. حاجه. ما راسكم خشين، الجمرة الجمرة الخوف. رمضان غلبك الحاج. سلموا لي على راسي مليح. هذه معليش. الحاج. باش نحيكم الافكار الخبيثه. مش مخي مع مخك. راسك، مخك، مخك، حرك، خلص، زيدوا. ها علاه عندي ولاد مهابل انايا؟ ها من هو دينك؟ ما هو دينك؟ كافرين. شوف، تقعدوا هنا ما تحركوش منا حتى نجي. واحد فيكم يتحرك نصر. هنا تقعدوش، تفهمين؟ هنا تقعدوا مع بعضكم حتى الفطور كيما راكم. فين القبعه؟ فين القبعه؟ تتحركي ناكل لك الرقبة تاعك الشريرة في الشرير. اش رايك في المراية انت؟ شو هذاك الصابون راح نجيبوه ونحكوا لك في وجهك. صابون طرف. عجباتك؟ قال لي ما تهدرش، قال لي ما تهدرش. عيلة هايتك، la connexion، هارون الحاجة ما تبان لك.